تبارك الرحمن تبارك الرحمن. اذكروا الله يا جماعة. لا إله إلا الله. زيد أركب ما يدري. ما اسمك؟ نواس محمود العائب. كم عمرك؟ 8 سنوات. ما شاء الله. اللهم بارك تبارك الرحمن. شنو عنوان الخطبة؟ الخلوة مع الله. ما شاء الله ما شاء الله. الخلوة مع الله. تفضل على بركة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الكبير المتعال ذي العزة والجلال، نحمده في النعماء كما نحمده في البلاء، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، إمام المتقين وسيد الأولين والآخرين، صاحب المقام الموعود والحوض المورود، عليه من الله أفضل صلاة وأزكى تسليما، صلاة وسلاما دائمين ما تعاقب الجديدان، وآله وصحبه الغر الميامين، فمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله تعالى بدوام الطاعات وهجر المحرمات، فقد فاز من تمسك بالتقوى، وخاب وخسر من اتبع الشيطان والهوى. ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم في 7 الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. الله حطم كلمة خاليا فهو لم يبكي ليراه الناس، لم يبكي لأن رأى غيره يبكي، إنما هو مجلس ليس فيه إلا هو الله سبحانه وتعالى. الخلوة مع الله عبادة عظيمة ومجالس مباركة كانت حاضرة في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، فها هي عائشة رضي الله عنها تقول أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف 10 الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، أيام وليال وساعات يخلو بها مع رب الأرض والسماوات، فكيف بنا نحن؟ ألا نحتاج إلى خلوة مع الله نجدد بها العهد والميثاق، ونروي بها ظمأ المشتاق، نحتاج في دوامة الحياة المتسارعة أن يكون للإنسان أوقات يخلو بها مع ربه تعالى، كما أمرنا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس لما قدمت لغد. هناك ها هي الخلوة مع الله عند وضع الرأس على وسادة النوم، فيسترجع العبد شريط أحداث اليوم، فيا حسرتا كم أضعت من أوقات يا ظلوم. نعم، إنها الخلوة مع الله. أين نحن من هذه الخلوات؟ أين نحن من هذا الخير والحسنات؟ بل أين نحن من أعظم العبادات؟ اللهم وفقنا إلى الهدى والعفاف يا الله يا الله يا كريم يا عزيز. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تو يا عبد الرحمن يا نواس، يعني شنو بالله شريط الحياة اللي تبي تراجع انت على الوسادة بس
ما شاء الله عليك، ربي يحفظك إن شاء الله ويبارك فيك. يا شيخ حافظ والله دائما تعترينا حيرة عظيمة. هم التقييم، هم التقييم يعني بأمثالها، يعني شبه مثل هذه الأشبال يتكلم بكلام أكبر من عمره، الخلوة مع الله، على الخلوة مع الله. الكلمات أيضا التي يستخدمها وتم تعليمه بها أكبر من سنه. الحقيقة كإلقاء واتخاذ العبارة وحركة يدين وثقة في النفس وإلقاء الكلمات، والله هذه إشكالية كبيرة شيخ حافظ في التقييم في الأداء. تخطب مكاني بكرة، جي بكرة جمع باقي ناخذوا لك لذم من الأوقاف، تخطب الجمعة. قول إن شاء الله. من علمك كان؟ شيخ نور الدين. شيخ نور الدين. شيخ نسأل الله أن يبارك فيك وفي شيخ، ما شاء الله. بارك الله فيك يا نواس. شيخ علي بارك الله فيك يا نواس، وفي شيخك وفي من علمك. انت طبعا قريت الآية فيها شوية هيك، سهيت عليها شوية. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، هكذا تقرأ وليس كما قرأتها. وزيك ما شاء الله جميل. شكون اللي لبسك الحولي ولبسك الطاقية؟ ما شاء الله ما شاء الله، ربي يحفظها ويبارك فيك وفيها إن شاء الله. جزاك الله خيرا. بارك الله فيك يا نواس. وأنا أقول لك عندما قلت نحن نحتاج في دومة أو في دوحة أو دومة الأيام المتسارعة هذه، نحن نحتاج في هذه الأيام إلى مثلك يا نواس. فبارك الله فيك وبارك في من علمك وبارك في من دربك. أنت دربت على يدي خبير، فبارك الله فيك. بارك الله فيك. شكرا. بارك الله. بارك الله فيك.